ما خايف؟ وانت جاهز؟ يا شنو طبعاً. اسمك؟ مصطفى. مصطفى. من راح يجسد المشكلة؟ حسين صديق. انت راح Okay. تجسدها. حسنين. تمام. حسنين. على فكرة خلي يعرفون اعزائي المشاهدين، حسنين ابن اخت الفنان الكبير اياد راضي. الله يسلمك حبيبي. نورتني. الله يخليك، الله يسلمك. حسنين راح تجسد وراح تخابر واحد وتقول له الصديق الثالث حكى عليك ونشوفه يبيعكم لو يواجهكم اثنيناتكم. ماشي. يلا خلينا نشوف. خبره. انتقل الجو لك الساعدي. والله وكفو، افتح مايك وصير عصبي وانت تقول انا ممثل. يلا راح نسدد راسك، اقول له دق علي. صير عصبي حسن. الجاي يدور ببالك وانت راح تصير ابو المشكلة. هلا انت راح تصير، راح توصل حكي بين الاصدقاء وتخرب العلاقات. لازم تجسده صحيح. راح يفتح خط عليك الساعدي. وعنده خط ثاني اذا ما فتح هذا الخط. يلا نشوف. ندق على الخط الثاني وخلنا نشوف ايش راح تصور وايش راح تقدم. انه افتح مايك. المكالمة المتوفرة أقل من دقيقة واحدة. يلا انا خايف. ليش خايف؟ يلا. استغفر الله، غير يجاوب. ها. غير يجاوب. ما اعرف، هذا اقرب الصديق لكم. حبيبي. شلونك حبيبي؟ هلا قلبي. سؤال، مو عيب عليك هذا اللي سويته؟ شنو؟ مو عيب عليك هذا اللي سويته؟ ليش؟ شو اسوي؟ تحكي على مصطفى والناس، يعني ولد جاني مقرب وقال لي عليه تحكي عليه، مو عيب هذا اللي سويته؟ هذا احنا اصدقاء وعشرة عمر. ليش حبيبي ما يصير؟ تعرف نفسك حسين، ما يحتاج. لا حبيبي غلطان. حسين. والله. دق عليه، الرصيد راح يخلص. ماشي. بسرعة. عاشت ايدك، جسدت الحالة بصورة صحيحه. راح يخابرك هسه. اريد اقوى شوية، تقدم له عتاب، يعني تصيح عليه تخليه يتنرفز. زين، سد الخط بوجهه ونشوف يرجع يدق عليك لو لا من تنرفزه. Okay. يلا. صح. والله وكفو، يعني الصراحة فاجأتني. انت ليش تسوي مشاكل؟ اني اسوي مشاكل. راح يدق عليك؟ لو زعل عليك وسد الخط. لا يدق. يا رب يدق عليك. استجاب. هذا الفيديو راح يوصل لخالك اياد راضي. ان شاء الله. وراح يتفاجئ يشوفك انت مجسد بصورة صحيحه لو لا، لان انت face to face قدام الجمهور. يلا. قمت ترجف. طيب تليفونك حسين، توفيق. طي تليفونك حسون بسرعه، دقوا عليه. الشغلة اشتعلت وصارت بيها زعل، ومبين الساعدي سمع كلمتك بين انت هو صدق حاكي عليك وزعل وقال لك ادق وما اتصل. خلني نشوف. صيح عليه وحسس انت مقهور. ها حسين، ترى عيب عليك هذا اللي سويته، زين لو لا تحكي على توفيق. وصل لي كلام الولد قريب علينا، واحنا اصدقاء، ما يصير تحكي على واحد قريب عليك. ليش حبيبي؟ شنو ليش حبيبي؟ انت ماخذ بسياسة وعادي، وهذا الشيء هذا صديقه، مثل ما انت تطب وتطلع وياه انا اطب واطلع وياه، فعيب عليك هذا اللي تسويه، زين لو لا. يلا bye bye bye. Okay. يلا bye bye ونسد الخط. الساعد راح يخابرك لو لا؟ راح اعطيك 10 ثواني. ما ادري. ها؟ لا ضوج لا. حسنين. صاحبك راح يخابرك لو لا؟ انت سويت مشاكل بين طرفين. لا. راح يواجهكم لو لا؟ راح يزعل؟ تمام، ما طول راح يزعل، راح نعوفه على زعله. ايش راح توجه له رسالة؟ اخوي وصديق كلش احبه واعزه، وردنا مال الله. هاي الفكرة بها رسالة، شكو صديق يحكي على صديقه الثالث ويوقعه، لازم تتواجهون. طبعا. بما ان انت الساعد ما واجهكم. اخذ على خاطره وزعل. إيه، كلش احبه واعزه، ورده تحبه؟ مال الله. طبعا ورده صديق. ليش توقعته؟ غير احبه. ربي يديمه. حبايب الغالي.